أيما تدعوا فله الأسماء الحسنى ولا تجهر بصلاتك ولا تخافت بها وابتغ بين ذلك سبيلا وقل الحمد الله أكبر الله أكبر أحسنت أحسنت बेदारी का सबूत दे, इत्मीनान के साथ मोहब्बत के साथ तिलावत फरमाए, समात फरमाए। नारे तकबीर, बेदारी का सबूत दीजिए। नारे तकबीर। अश-शेख अल-कारी अल-मुकरी अहमद सल्लाह अब्दुल्ला। أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الله وبالحق أنزلناه وبالحق نزل. الله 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 وبالحق أنزلناه. الله. बच्चे खामोश हो जाए बेटा, बच्चे खामोश हो जाए. وبالحق أنزلناه وبالحق نزل وما أرسلناك إلا مبشرا ونذيرا. الله. وقرآنا فرقناه لتقرأه على الناس على مكث ونزلناه تنزيلا. الله. لا شك فيه لا شك فيه. قل آمنوا به أو لا تؤمنوا. الله. إن الذين أوتوا العلم من قبله إذا يتلى عليهم يخرون للأذقان سجدا. الله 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 ما شاء الله. ويقولون سبحان
سبحان ربنا إن كان وعد ربنا لمفعولا ويخرون للأذقان يبكون. الله الله أحسن أحسن यार पानी आ गया ويخرون للأذقان يبكون ويزيدهم خشوعا قل ادعوا الله أو ادعوا الرحمن الله इनको खामोश कराएं डिस्टर्ब हो रहे हैं इनको जब पीछे भेज दें इनको इनको पीछे चले बेटा आप खामोशी से बैठ अफवान कहते हैं कुरान पढ़ा जा रहा है खामोशी से सुनते हैं वइज़ा क़ुरिअल क़ुरान फ़स्तमिऊ लहु व अंसितू खामोशी से कुरान को सुनो बेटा अभी शोर नहीं डाले कोई करी ज़हनी से बैठ जाओ قل ادعوا الله أو ادعوا الرحمن أيما تدعوا فله الأسماء الحسنى. الله وبالحق أنزلناه وبالحق نزل وما أرسلناك إلا مبشرا أحسن أحسن وقرآنا فرقناه لتقرأه على الناس على الله अहसन सुबहान अल्लाह कहें सुबहान अल्लाह हाथ उठा के कहें सुबहान अल्लाह माशाअल्लाह إن الذين أوتوا العلم من قبله إذا يتلى عليهم
إذا يتلى عليهم يخرون للأذقان سجدا ويقولون سبحان ربنا إن كان وعد ربنا لمفعولا. الله الله الله. أحسنت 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 يا سيدي كريم، ما شاء الله ما شاء الله. ويخرون للأذقان يبكون ويزيدهم خشوعا قل ادعوا الله أو ادعوا الرحمن. حلاوة القرآن. أيما تدعوا فله الأسماء الحسنى. الله. أيما تدعوا فله الأسماء الحسنى ولا تجهر بصلاتك ولا تخافت بها وابتغ بين ذلك سبيلا وقل الحمد لله. الله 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 أكبر الله أكبر. أحسنت أحسنت، ما شاء الله ما شاء الله يا سيدي يا أستاذ، ما شاء الله. الله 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 أكبر. ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله. أيما تدعوا فله الأسماء الحسنى ولا تجهر بصلاتك ولا تخافت بها. الله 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 الله. وابتغ بين ذلك سبيلا وقل الحمد لله الذي لم يتخذ ولدا ولم يكن له شريك في الملك. الله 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 أكبر.
لم يتخذ ولدا ولم يكن له شريك في الملك ولم يكن له ولي من الذل وكبره تكبيرا. الله. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب ولم يجعل له عوجا. الله الله. नारे तकबीर, अजमत कुरान, महफिल कुरान, माशाअल्लाह माशाअल्लाह। قيما لينذر بأسا شديدا من لدنه ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا حسنا ماكثين فيه أبدا وينذر الذين قالوا اتخذ الله ولدا. الله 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 الله. أحسنت أحسنت يا جمال القرآن. ما لهم به من علم ولا لآبائهم كبرت كلمة تخرج من أفواههم إن يقولون إلا كذبا. الله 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 الله. فلعلك باخع نفسك على آثارهم إن لم يؤمنوا بهذا الحديث
إنا جعلنا ما على الأرض زينة لها إنا جعلنا ما على الأرض زينة لها لنبلوهم أيهم أحسن عملا وإنا لجاعلون ما عليها صعيدا جرزا. الله. أحسنت أحسنت أحسنت، ما شاء الله ما شاء الله. أم حسبت أن أصحاب الكهف والرقيم كانوا من آياتنا عجبا. الله. أم حسبت أن أصحاب الكهف والرقيم كانوا من آياتنا عجبا. إذ أوى الفتية إلى الكهف فقالوا ربنا إذ أوى الفتية إلى الكهف فقالوا ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. الله. الله أكبر الله أكبر. سيدي ما شاء الله ما شاء الله، أنت أستاذ ما شاء الله ما شاء الله. नारे तकबीर, अज़मत कुरान, इस्तक़बाल रमज़ान, महफ़िल कुरान। إذ أوى الفتية إلى الكهف فقالوا ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا.
ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا بسم الله الرحمن الرحيم سبح اسم ربك الأعلى. الله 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 أكبر الله أكبر ولله الحمد ما شاء الله. يا سيد السادات الله يكرمك بالجنة ما شاء الله. الذي خلق فسوى والذي قدر فهدى والذي أخرج المرعى. الله والذي أخرج المرعى فجعله غثاء أحوى سنقرئك فلا تنسى إلا ما شاء الله. नारे तकबीर अजमत कुरान माशा अल्लाह माशा अल्लाह. بسم الله الرحمن الرحيم سبح اسم ربك الأعلى. الذي خلق فسوى والذي قدر فهدى والذي أخرج المرعى فجعله غثاء نحوا سنقرئك فلا تنسى إلا ما شاء الله. الله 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 جميل جميل ما شاء الله. إنه يعلم الجهر وما يخفى.
صدق الله العظيم. الفاتحة.